صراحة FM 88 6. انا ريت المشكلة مش كان انا، راهو عندك لسعد برشا، الله يرحمه، عندك اسامة السلامي، عندك عادل السليمي، معناتها برشا جوارات بساميهم وعندهم معناتها قدموا برشا للنادي الافريقي. قدموا معناها وقت اللي خرجوا كانوا مش يخرجوا لا، ولا هما ساعدوا على الخروج؟ مش ساعدوا. فما حاجة في النادي الافريقي من توا، انا لعبت 3 سنين والنادي الافريقي راهي جمعيتي ونحبها، وتنازلت على استاد 100 مليون باش صححت في النادي الافريقي، وانت في بالك وكتبت عليها سي عبد الكريم، وسي عبد الكريم كان يكتب عليها فرحان بها برشا معناتها. معكوسة معكوسه. فهمت؟ اليوم surprise كبيرة معناتها باش عرفته اول مرة واحد وبالمناسبة نحييه وان شاء الله ربي معاه سي عبد الكريم. ما انا ريت نعطيك حاجه، النادي الافريقي لازم ال comité والادارة تسيب القيل والقال والتقلقيل والحكايات الفارغة، وتخسر جمعية ولا تعدل جمعية مش تضربها في زوز ملاعبيه ولا في ثلاثة ملاعبيه. راهم الملاعبيه ما فما حتى joueur ما يحبش يربح وما يحبش يصور prime وما يحبش يقدم، فهمت ولا؟ سيبوهم الملاعبيه، خليهم تخدم على رواحهم، تو تجي les résultats. انت شوف l'Espérance، شوف l'Étoile، فهمت ولا؟ الكوجينه نتاع l'interne نتاع الجمعية ما تخرجش. نادي الافريقي راهو الجرايد الكل تتباع بالنادي الافريقي، فهمت ولا؟ تونس كاملة تشري في الجرايد على ال club، راه تشوف ال page الاولى تلقى ال club، فهمت ولا؟ انا توا مثلا تو قدوم سليم الرياحي، واحد كذا قاعد يخدم ويخدم على روحه، وفما حوايج باهيه برشا عملها وفما برشا حوايج خايبه. انا ما نحبش ندخل الامور côté نتاع اداره، انا مع الملاعبيه. ان شاء الله النادي الافريقي سنة قدم موسم ممتاز، وما زلت عندنا Coupe d'Afrique وما زلت عندنا ال Coupe. Casquette le Club Africain معناها ما تنحيش، مازال. لا bien sûr، لا bien sûr، انا كل match presque نحضر مع الجمهور، وبعد غدوه زاد باش نمشي للملعب التونسي باش نحضر. هذوكم زوج جمعياتي، عندك الرلوي زاد كيف كيف، فهمت؟ هذوما عباد قدموا افضال كبير عليا. امير، انت avant-centre خشين وما تراش خروجك اللي انت تتحمل فيه نوع مسؤوليه؟ برشا مسؤوليه. الحمد لله ما نكملش معك. لا برشا مسؤوليه. كيما قصرت الادارة ولا قصرت انت يا امير؟ انا نعطيك حاجه، اول ما او عمري ما هذه باش لحست المسؤول. انا شوف بونتواتي الكل، ارجع اليوتيوب تلقاني marqué but ونمشي نسب المسؤولين، خاطر سي عبد الكريم راهو الجمعة كاملة يخليوني على اعصابي، وكي ما ماركيش كيف كيف يكتبوا ويبتبتوا في الجرايد في فلان في الليلة الحمراء في السهريه، وفما حتى شيء. صحيح فما برشا حوايج عملتهم غلطه وفما برشا ما عملتهمش، فهمت؟ تخليك على اي لاعب معناها امير. انا شوف لعبت في النادي الافريقي 3 سنين، من اصعب les postes في النادي الافريقي هو numéro 9 وهو حارس المرمى. معناتها يجم الجمهور يهزك على العناق ويجم يعاود يرميك اسفل السافلين. انا بطبيعتي جمهور يحبني بتاع النادي الافريقي، خرجت من الباب الباهي، الحمد لله يا ربي، عملت اسم ماركيت. هو التاكيد يجينا امير، البارح في مباراة النادي الافريقي ضد ضيفه ريفرز يونايتد من نيجيريا، جمهور ولا ادارة النادي الافريقي والجمهور صفق على لاعب العاب في الافريقي، هو فيكتور ايزيجي، يمكن تعرفوا امير، صفق عليه، جا مع الفريق النيجيري ولا مسؤول في الفريق هذا وجا مع الفريق هذا، وشفنا تصفيق الجمهور رغم اللي ايزيجي واوزاغي زوز اسامي ضيعوا برشا، معناها كي تتذكر مع النادي الافريقي ضيعوا برشا، لكن الجمهور يصفق. ضيع برشا. انا كي مشيت مسكين كي صححت وتوروغو غادي في النادي الافريقي، راهو توروغو راهو يحكي بال anglais. الراجل ما حتى واحد يحكي بالعربي، يسكن في سيدي حسين، فهمت ولا؟ يماركي but ويشعلوا له الفلامات. تحية سيدي حسين. وريت اي نتشرف بسيدي حسين وعندي برشا اصحابي فيها. باهي، ريتو توروغو خرج من النادي الافريقي مشى لجنوب افريقيا meilleur buteur، معناتها فهمت ولا؟ معناتها راهو اللي يلعب في النادي الافريقي معناتها لازم جيش كبيرة برشا. امير، ثم pression، ثم équipe كبيره، ثم équipe كبيره. راهو شو اللي يحسم هذوما كان اللي يلعب في ال club اللي يحسم. انا ريتني نعشق جمهور ال club من اللي انا صغير، و pourtant ولد صفاقس ولعبت في ال CSS ولعبت في الرلوي ولعبت في الاستاد ومن بعد كذا. خرجت حتى لبرا لالمانيا والسعودية ومن بعد جيت لل Club Africain. كلهم في شيره وتلعب مع النادي الافريقي راهو حاجة اخرى. انا ما هذوما باش حسيت كي دخلت في وسط النادي. انا راني كي صحت في ال club راهي l'Espérance عطاتني ازيد فلوس و l'Étoile ازيد فلوس ومنصف السلامي صفاقس ازيد فلوس. انا l'agent تاعي رضا الدريدي وقت هزني الحمدي سي حمدي بوصبيع قلت لهم جيبوا لي contrat اكتبوا فيه اللي تحب، فهمت؟ وتنزلت الاستاد 100 مليون، فهمت؟ وقتها جابوا الزعيري واحد وكذا. حبيت نلعب في النادي الافريقي. وبالعكس فرحان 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 على الاخر اللي لعب في النادي الافريقي. صراحة FM. 88 6.